عاودوا لي حنا صغير الحرية. قال لي ما عرفت فين بات، قال لي نبات في الغابة انا. الحمد لله الحمد لله، ما عندي لا والدي لا والو، والدي تخلاو عليا، عشت في خيرية، مدير ديال الخيرية جرى عليا، ما عندي فين، ما عندي فين بات، ما عندي لا صباط لا والو. اللهم هذه هي الحياة، وانا نمشي نقلب على راسي في الغابة، واللي جا واللي دخل الغابة نعاود ليه الختانه، نعاودها ليه، والله تنعاودها ليه بالله. الحمد لله. الله رب الله باش نسخن اخويا. والله الا تبقاو وليدتي معتمد ديالك. وهي واحد اخرى ثاني. كيما عشت انا مكرفص والله يهدينا. واحد لا بقى هنا في هاد الغابة، اللي دخل الغابة نكرجو الدراري الصغار اللي جات. انا عشت حياتي كاع مكرفصه. فين نمشي بعيوك؟ اليوم شدو نغزو ناكلو بلي شي بالو نغزو. فين نمشي بالك؟ ما كاين تا بالو كيدورنا ولا دريه ولا مرا. والله يا امم تنغزو بالله كيما عشت حياتي العذاب، تا هما غيشوفوا العذاب الاخر غيشوفوا معايا. انا عايش في الغابة الملعونة، هذه الغابة ديالي بوحدي. بالنسبة للخاطف اللي خطف الدري راه هو كيتواجد هنا، عطاوني المكان ديالو هنا. راه بالنسبة لها هو غنلقاه هنا في هاد الغابة، وهاد الغابة كتواجد في ضواحي سيدي علي بن حمدوش. وانا دابا غنلقى ليه القبض. حاولوا صيفطوا لي الدعم والي البرقيه négatif. بالنسبة للخاطف راه المجرم عندنا كيتواجد في المكان ديال هاد الغابة. انا غندخل غنقوم بالتحريات ديالي، وانا غنجي دابا غندخل. المهم انا ندخل نقلب هنا ونشوف فين هنا. هاد الولد ديالي ما عرفت فين اختفى لي، انا غنقلب عليه هنا في هاد الغابة. ربما عطاوني قالوا لي هنا غتلقاه في الغابة. مشكل مشكلة والله الا مشكلة هذا. دابا غادي اللي خطف لي ولدي غندير غنلقاه حرام. فين دابا ولد حرام فين هنا؟ لا هذا انت اللي خاطف لي ولدي. اش من ولد؟ انت اللي خاطف لي ولدي. اخرج عندي يا وليدي، اخرج طلطل عليا. وا المجرم والسفاح، اخرج عندي فيما كنتي غنجبدك، فيما كنتي غنجبدك. اخرج عندي بلا ما دير شي محاولة الفرار ولا شي محاولة ديال الهروب. غنجبدك واخا تمشي ما عرفت فين اخي ما كيبس في الدنيا. وقف بلاصتك، وقف. جاي انت لعندي. انا عشت مكرفس، والدي تخليو عليا، انت جاي بغيت تشدني. وقف بلاصتك، وقف غتشيلي فيه. وقف. بلا حط سلاحك، حط سلاحك، حط سلاحك، حط السلاح. انا حط سلاحك، حط سلاحك، حط سلاحك، حط سلاحك، حط السلاح، حط سلاحك، حط سلاحك. بلا ما لا بلا ما دير شي حاجة، بلا ما دير شي حاجة. ها حط هنا غتعاونك، تعاونونا. حط سلاحك. اللي ما بغيناش. مشكل هذا الحيط الدوري، مشكل هذا هو الحيط العافية. مشكل مع السومي كيف نديرو معاه.